مازالت كاينه، مازالت كاينه غيره على اهل مسعد وناس مسعد، مازالت فيها الرحمة الحمد لله ولله الحمد. هذه الوقفة نتاع الطفل هذه باش تفكرك. وقفه لم اراها، لم اراها في حياتي. وقفه من كانت رجال ما شفتش، مازالت عندهم الغيرة هذه والرحمة هذه، انه الانسان يحس بخوه، يحس بالحرقه اللي راه فيه. مازالت الحمد لله الرحمه، نحمدوه ونشكروه ولله الحمد.